دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء. ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت الدواء.